السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعت لكم فيديو جديد، ودلوقتي يا جدعان هنجرب اللاعب إيزاك اللي في باكج عقود ترشيح ال5 نجوم. بس قبل ما ابدأ يا صاحبي ما تنساش تدخل لينك جروب التليجرام، هتلاقيه تحت في الوصف عشان فيه كل جديد وبلعب مع المتابعين وكده. ومتنساش تفعل الجرس، ويلا بينا ندخل على الفيديو. واول حاجة يا صاحبي هندخل على الخطة هنا كده، وهنجيب اللاعب إيزاك اللي احنا اشتريناه. وانا طبعا اديته بطاقة تدريب وهطوره قدامكم وهديله اوتو. وعنده واحدة في الحراس هنشيلها هنحطها احسن في التناغم. وهنا اللاعب وعي هجومي 87 و87 هو لاعب من الاخر كده متكامل. بس عيبه شوية في الرأسيات، بس اللي مساعده ان هو طويل، يعني هو ما عندوش جنب يعتبر، بس اللي مساعده اللي هو طويل. وعنده الاستامينا 81 ودي متوسطة، يعني هيكمل معاك مثلا لحد نص الشوط التاني. ويعني ده كده هنطورناه على كده، ويلا بينا نحط النقطة في التناغم. وادينا له نقطة خلاص كده، نرجع بقى ندوس باك ونيجي حاطينه هنا. اهم حاجة يا صاحبي ما تلعبوش لوحده، يعني انا جربته قبل كده لوحده ما نفعش، فغيرت الخطة وخليتها 4-2-4، ودي انا شايفها انسب خطة مناسبة ليه، عشان لازم مهاجم تاني يلعب جنبه. وهنا جالنا اول خصم ديفيجن 3. وحالة إيزاك يعني مش سيئة، وحشة جدا، عيبه ان هو ستاندرد. وعندك ماركينوس برضو حالته واقعة ومعيش بديل ليه. هنشوف بقى كده خطة الخصم، مضطرين على كده. يلا نشوف خطة الخصم. بيلعب ب4-4-2 الأصلية، يعني 4-2-4 الأصلية، يعني خطة قوية جدا. وعنده هنا كرة خطيرة بوسكيتز، يا الله في حد يشوط بوسكيتز يا عم. يا عم سوق فوق معايا كده. وين هجمة تانية، إيزاك يدي لصلاح، الله الله، أول صناعة كده ليه. يصنع جون على طول كده في أول ماتش هنا في الفيديو. يرجع كورة إيزاك، خلص يا جدعان الماتش. إيزاك خلص الماتش، وهنا الخصم انسحب. يعني سبحان الله، دخل فيه جولين قام انسحب على طول، ما كملش الخصم ده. خصم جدع أوي يعني بصراحة. وهنا هندخل على الماتش اللي بعده، وجالنا خصم 3 شرط. يا جنة ديفيجن 2 ده شكله اسطوري يعني، وربنا يستر. يلا بينا يا جدعان نشوف الخطة، نشوف الحالات. اهم حاجة عندنا الحالة إيزاك حلوة، هنطلع فودن وهننزل مكانه، يعني نجيب عثمان ديمبلي وكده. نشوف خطة الخصم معاه بيدي. وين هجمة كده، جواو كانسيلو يديها لمبابي، مبابي تاني يديها هنا ماركينوس طلع معانا في الهجمة. إيزاك يا جدعان تحرك أسطوري جدا جدا من إيزاك. وهنا صناعة الجون التاني. إيزاك بيتحرك تحركات أسطورية جدا، من أفضل المهاجمين اللي شفتهم بيتحركوا في اللعبة. وهنا كرة عرضية كده للخصم يشوط، ايه ده برضو يا جدعان الأجوان غريبة دي. وهنا كرة تانية يشوطها لكن الحارس بيتر، ايه ده يا جدعان، ده يا جدعان. وهنا كرة صلاح لكن لاج يا جدعان، لاج. هنا هجمة ثانية خطيرة، صلاح اقطم يا صلاح، وار2 صلاح الأسطوري دخل الجون التاني ويسجل التعادل. وهنا كان الماتش خلص خلاص تعادل، وندخل على الماتش اللي بعده. جالنا خصم 3 شرط برضو، هيشوف دي كون ديفيجن كام. جالنا خصم ديفيجن 3 2964. ويا ترى هيكون مستوى عامل ازاي. نشوف الحالات. اول حاجة بسم الله الرحمن الرحيم. حالة إيزاك واقعة شوية، هو مبابي، وعندنا كمان أرنولد. فهننزل هنا ثم كان مبابي، وهنضطر نلعب بإيزاك عشان احنا بنجربه يعني. وعندنا خطة خصم يعني متوسطة، بس ازاي بيلعب بنزيما على الجناح مش عارف. وهنا كورة كده خطيرة جابها بعرضية. يا جدعان اغلب الجون بتيجي فيها عرضيات بس ولا ايه، مش فاهم برضو. طيب هجمة تانية خطيرة كده، بدري برضو جون تاني من اللاعب. وهنا الماتش خلص خلاص، ندخل على الماتش اللي بعده. يا ترى يجيلنا خصم عامل ازاي. جالنا خصم ديفيجن 4 كافة البحر كلمني، هو باين مش مصري اصلا، باين عربي، وده العرب كلهم. وعندنا هنا إيزاك حالته واقعة برضو يا جدعان، عيبه ان هو حالته ستاندرد. الخطة اللي قدامنا خطة جامدة، بيلعب على منتصف الملعب اغلب لعبه يعني. هنا هجمة تانية خطيرة كده، هجمة مقطوعة لينا خطيرة. إيزاك مهارة يا إيزاك يا جامد،
جامد. لا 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 لا، ده يا جدعان جون جامد. هو الماتش خلص على الجون ده. وتقييم الإزاج يا جدعان، هو لاعب جبار من حيث الطاقات وكل حاجة، بس أهم حاجة ما تلعبوش لوحده، لاعب جنبه مهاجم، أي مهاجم تاني جنبه. هو بصراحة تحركات جامد. ولاحظت حاجة عنده في ليف لاب والسول كنترول، تضيف له دبل تاتش، عنده سبيشال دبل تاتش. وطبعا ده بالنسبة لي أنا من أجمد المهاجمين في اللعبة يعتبر. بس يعني هديله تقييم مثلا كده، مش عارف بصراحة، هو جول بشر فهديله تقييم 9 من 10 مثلا. بس يعني الناقص منه عشان الحالة ستاندرد. وعندك كمان الرأسيات عنده ضعيفة نسبيا، لكن مش ضعيفة أوي. لكن كده خلاص كده يا رجالة، وصلنا لنهاية الفيديو. ياريت لو الفيديو عجبك تعمل